السلام عليكم. اليوم مع عالم نصيرة. نتمنى منكم قبل ما نوجدوا هذه الوصفة تدعموني، تفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد، يعني فضلا وليس أمرا. هنايا بسم الله بديت. هنايا عندي عدس، ديت رطل عدس. راح نوجدوا عدس صيفي غني بالفيتامينات ويجي بنين. غسلت هذاك العدس مليح، نقيتو ودرتو يغلي، وهنا في قدرة جبت حبة بصل قطعتها رقيقة، ضفت لها الزيت، ضفت حبة فلفل حلو، نص حبة فلفل حار، نديرهم هكذا يتقلاو. خليهم يتقلاو مليح. نضيف الملح، فلفل اسود والقرفة، شويه تاع فلفل اسود وشويه تاع القرفة، ما نضيفوش بزاف القرفة. هادو هما التوابل اللي نحتاجوهم في الوصفة هذه. هاد العدس نوجدوه في فصل الصيف، يجي بزاف بنين ويجي غني بالفيتامينات. هنايا بعد ما تقلاو مليح نضيف حبة تاع بطاطا، حبة تاع باذنجان هكا نقطعهم مكعبات، نضيفهم ونزيد نخليهم يتقلاو. قليهم مليح. وهنايا بعد ما تقلاو مليح ندير بحبات تاع طماطم هكا غبيتهم في الآلة اليدوية هذيك هكذا، ونضيفهم ونزيد نخلي مكونات تتقلى مليح. هاهما بعد ما تقلاو نزيد نضيف مغرفة تاع طماطم صبرا ولا طوماط كونسونطري اللي كنت حليتها في شويه تاع الماء هكذا، ونضيفها في القدر هكذا. نزيد نخليها هاد المكونات كامل يزيدو يتقلاو مليح. نخليها هي الصح في هاد الوصفه. هكذا بعد ما تقلاو كامل نضيف هذاك العدس اللي كان بقالوش بزاف يطيب بالماء تاعو، ما نقيسوش هذاك الماء، نضيفوه. ها هو هنايا شوفوا العدس هيا بالباذنجان، كنت ضفت له حبيبات على الحار لمحبي الحار، يجي بزاف بنين. ان شاء الله تجربوه. ها هو في طبق التقديم، شوفوا القوام تاعو كيفاش يجي، يعني غني بالفيتامينات لفصل الصيف. هكذا العدس نوجدوه بهذه الطريقه ولا سلطه، جربوه ان شاء الله ويعجبكم. والى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.